سلام الله عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم تشوفوا معنا في هذا الفيديو. صلوا على الحبيب المصطفى، صلوا عليه وسلموا تسليما. وكما راكم تشوفوا اليوم في هذا الفيديو جبت لكم المشتريات الشهرية من ال cosmétique، وكاين بعض المواد يعني اللي ما راحش تكون شهرية، قادرة يعني نستهلكها في شهرين او اكثر. راح يعني نستعرض لكم بعض المنتجات اللي شريتهم، وراح نمد لكم رايي يعني في كل منتج مع السعر ومع بعض النصائح. وش من حاجة نبداو بها؟ نبداو نخيروا ال déodorant. هنايا هذه déodorant ماشي مرة نجربها، اول مرة جربتها. هذه déodorant السعر تاعها ثاني رخيص ماشي غالي، على ما اظن يعني ما يفوتش 20 mille، ما يفوتش 2200 دينار، 20,000. هذه déodorant كاينه هذه وكاينه هذه، يعني راكم تشوفوا نفس الماركة. بصح انا واش ننصحكم بهذه. هذه الريحة تاعها بزاف شابه، تشد الريحة تاعها. ما يعني اول مرة جربت يعني déodorant اللي تكون السومه تاعها رخيصة وتشد الريحة تاعها. كاينه هذه ثاني كتشد الريحة تاعها، بصح هذه الريحة تاعها قاصحة، يعني ماشي اي واحد اللي ينجم يحملها. هذه انا صراحة ما حملتهاش، الريحة تاعها بزاف قاصحة ما تنحملش، حاشاكم يعني شغل تدور القلب. كي ديريها في الاول تعجبك، ما تشرحش كي يدور قلبك. وهنايا هذه لا، هذه ريحتها شابه، هذيك شغل تشد، بصح الريحة تاعها شغل حنينه، ريحتها شابه، شغل تتمتعي بها. même يعني لو كان ديريها في الصباح يعني تصبحي تشمي فيها، يعني الريحة تبقى فيك. هذه اول حاجة كانت على déodorant. نزيدو كما ما نوري لكم، كاين هذوما زوج. كاين هذا المنتج تاع فينيز اللي غني عن التعريف. هذه شامبوان بزاف شابه، sans sulfate، يعني اللي دايرين البروتين دايرين كيراتين، هذا وش يوالمهم توالمهم. هذه sans sulfate والسعر تاعها بزاف ناقص، تبدا من 12,000 حتى 18,000، يعني كيما على حسب البلاصة. كاين اللي يحسبوها 12,000 وكاين يحسبوها 18,000. انا شريتها يعني بلاصة، كاين وين شريتها ب 12,000 وكاين وين شريتها ب 18,000، يعني على حسب البلاصة. ويجي معاها ثاني هذه l'après-shampoing تاعها. l'après-shampoing هذه مليحة، يعني مليحة ما نقولوش fort fort، بصح كاين après-shampoing واحدة اخرى اللي راح تكون احسن منها. même هذه يعني مليحة، يعني مقبولة وعلى حسب السعر تاعها. بصح كاين شامبوان صنع جزائري واحدة اخرى après-shampoing يعني احسن منها. وهذه ثاني بلسم للشعر بدون sulfate، هذو بين زوج بدون sulfate. هاي الشامبو اللي حكيت، l'après-shampoing اللي حكيت لكم عليها. صراحة هذه l'après-shampoing بزاف شابه، واش نقول لكم، روعه روعه وقمة في الروعة، منتوج بلادي بصح الشباب. ثانيك هذه sans sulfate، يعني اللي دايرين هذه راهي خلاص، يعني تقريبا راح تخلص. حبيت برك نوري لكم الماركة تاعها، ما صدتش هذه الماركة، شريت هذه ثانيك شابه، هذه هايلة ثانيك، روعه روعه روعه. هذه la marque سواليس بزاف شابه، وما حصليش الشرف اني نسيي شامبوان تاعها، ما تلاقيتش كامل بها. حوست عليها، يعني باينة بلي حاجة شابه. لو كان ما جاتش شابه لو كان نصيبوها. الحاجة كي تكون شابه ما تصيبيهاش. فيها الكيراتين plus فيها ال vitamine E، بلسم بدون sulfate للشعر او الخصلات الملونة، هذه تاع cheveux colorés. وهذه بلسم بدون sulfate للشعر الجاف والمتكسر. يعني ننصحكم بقوة باش تشرو هذه l'après-shampoing. على ما اظن انه شريتها وقيله 28,000. المهم ما تفوتش 30,000، بصح حاجة شابه والله العظيم، غير تنافس المنتجات الاوروبية، تنافس المنتجات الاوروبية. حوسوا عليها، حوسوا عليها. l'après-shampoing تصيبوها، بصح الشامبوان يعني حوسوا بالك تصيبوها وتجربوها، وعلى بالي بلي الشامبوان تاعها بزاف شابه. وش كاين ثانيك؟ فكرتكم في هذايا، فكرتكم في الاليبي. واش نقول لكم، ريحته بزاف شابه، يعني اللي موالف يغسل ب Dove وجاه السعر تاعو غالي، السعر تاع Dove راهو بين 23 25 الف، يعني راهو بزاف غالي. ننصحكم باليبي، يعني راني فكرتكم في ايام زمان. هذا يا الصابون تاع دراري صغار، يعني كيما نقولوا حنايا ناعم على البشرة، ما يحركش، ناقصين فيه المواد الكيميائية، ماشي كيما يعني الصابون الاخر. والسعر تاعو ثانيك هايل، هذا شريته ب7000. تفكرتوا هذه المرة قلت والله غير شريت منه، صدتو يعني. والرائحه تاعو واش نقول لكم، روعه روعه، يعني تفكرنا في ايام زمان، ريحته روعه هايلة. اللي يعرف اليبي، اللي مالف يجرب اليبي، هذه الماركة يعني نقصت شوية، كانت بكري كاينه غير هي، ودركا كي دخلوا بزاف ماركات واحد اخرين. راهي نقصت. بصح وشنو اليبي راهو عاود ولا، راني شتو داير des déodorants، يعني منتجات جدد. Déodorants ما عجبونيش، شميتهم ما عجبونيش. كانت عنده déodorant بكري ماركة واحدة باينه، بصح دوكا شغل بدا ينوع، يعني التنويع تاعو هذاك اللي يعني ما عجبنيش صراحة شميتو. بصح الصابون ننصحكم به باش نعاود نفكركم بالصابون هذايا وتعاودوا تولوا تشروه. واش كاين ثانيك؟ قلت لكم اليبي عاود ولا بقوه. شو واش دار لنا ثانيك؟ طاحوا كامل، معليش. هاو اليبي ثانيك واش دار لنا؟ دار لنا هذه la crème تاع الشعر، روعه. واش نقول لكم، هايلة اقسم بالله غير جربتها عجبتني بزاف. النتيجة تاعها كانت بزاف مليحة وكانت هايلة. درتها ودرت كيفاش درتو هنايا شغل بعد ما دوشت. نمشي نوريكم، هاوليك نوريكم القوام تاعو برك كيفاه داير. شوفوا شغل القوام تاعو ماشي هذاك شغل اللي تحسوه معمر ما، وريحته تهبل، ريحته ريحه ال noix de coco. قلت لكم هذو الاخرين فكرونا في بكري، شغل الايام تاع بكري هذوك الحلوين. الريحة تاعو روعه روعه وشباب بزاف على الشعر. كي ديريه في شعرك، ديريه مع التشماخ وشغل اضربي شعرك غير بالسشوار، ولا غير شغل درتي له سشوار بلا ما تكسري راسك بلا والو. يعني انا راني دايرة بروتين عنده بزاف، عنده قيله راه في 7 شهور ولا، normalement راهو راح. بصح انا شغل كي راني نتهلا فيه، راني دايرة sans sulfate، وراني ندير له هذو الاخرين، بقى شاد لي صراحه، راهو شاد لي غير برك الشعرات اللي ناضو شغل la racine برك شوية شويه، يعني ماشي يعني الحمد لله. قلت لكم جربت له هذه روعه، surtout الخصلات تحت تاع الشعر ناشف، راح شغل لي يغذي لكم الشعرة. جربوه ردوا لي بالخبر. هذا منتج هذا ما هو لا كما نقولوا حنا لا publicité لا والو. انا قناة تاعي مازالت صغيره، يعني ماشي تاع اللي ندير publicité، راني برك ننصح فيكم بالمنتجات الشابين. هذا ما كان. واش كاين ثانيك؟ حبيت نقول لكم ثانيك لقيت هذه، هذاك السعر تاعو 12000، نسيت باش نقول لكم على اليبي سعر تاعو 12000. هذا هي l'huile de coco، كاتبين huile de coco vierge 100% naturelle. يعني هذايا لقيتو يدير وقيله 24 ولا 25000. جبتو، يعني عندي واحد الخلطات راح نديرهم، اذا كتب ربي بالك نشاركهم معاكم. بصح يعني صح شباب، دير في شعرك شغل مليح. بصح وشنو ما نظنش les noix de coco، بالك داينو الريحة بركه، جاب لي ربي كاش زيت النخيل ولا داينو ريحه على ما اظن، خاطش ما كاش منها يكون 100% noix de coco. خاطش شوفوا شنو دايرين naturel من 100%، يعني زيت النخيل تاني حاجة طبيعية على ما اظن انه. بصح يعني مليحة كاش ما ديري بها خلطات. باش نقول لك زعما زيت جوز الهند، خاطر راني مالفه نشري هذيك زيت جوز الهند هذيك الخضراء، باطا الخضراء ماشي كان كيما هكا شغل يتشربها الشعر، كي ديرها في شعرك ما يتسبك شعرك. بصح هذيك شغل تسبك الشعر، بصح مليحه، يعني تنجم تستعمليها اليدين كي يكونوا هكا ناشفين، تستعمليها في كاين بعض الخلطات شغل لازم لهم زيوت، ماشي لازم تضطري باش ديري زيت جوز الهند، يعني تنجمي تعوضيها بهذه عادي، يعني مقبوله. عجبتني انا، يعني ننجم نزيد نعاود نشري منها. الله يبارك شحال فيها، في هذا 130 مليلتر بسومه تاع 25000، مليحه، يعني تخلاصي نعاود نشري منها. يعني باش نقول لكم ننصحكم بها، باش نقول لكم جوز الهند ما نظنش، وما راهم دايرين باللي زيت جوز الهند طبيعي 100%، بصح انا ما نظنش 100%، والعلم لله. واش كاين ثاني؟ كاين هذه، كاين هذا السيروم. هذا السيروم روعه روعه روعه، يعني ننصحكم بالسيروم تاع فينوس اللي يدير، كاين كل واحد كيفاش يحسبو، 39 38 40، كل واحد كيفاش راهو يحسب فيه. هذا السيروم تاني بزاف شباب تاع فينيز، ننصحكم، كاين بزاف الالوان والريحه تاعو بزاف شابه. ديري في الشعر، الشعر يتشربوا، يعني وكانك ما درتيش السيروم، كانك ما درتي حتى حاجة في شعرك. هذا ثاني ننصحكم بقوة باش تشروه. واش ننصحكم ثاني؟ كاين هذه الفازلين، هذه ياك شغل كريمة الفازلين. انا نحب الفازلين، نستعملها بزاف في الدار، ما تخطينيش الفازلين، ما تخطينيش. هذه ثاني مليحه. شوفوا في وجهي، ما نكذبش عليكم، في وجهي كي نديرها نحسو شغل يحرق فيا. دوك انا الكريمة اللي نديرها نحسها، يعني كاين la peau تاعي شوية sensible، بصح ديريها اليدين وكاع مليحه، يعني ما تدوشي هايلة، يعني مليحه. انا هذه شريتها، ما نظنش، مانيش عارفه الا كانت promotion ولا مانيش عارفه، شريتها 13000، جاب لي ربي كانت promotion وما نعرف. ومن بعد كاينه هذه ثاني اللي نقول لكم عليها. هذه ثاني كنت نمشي رحت، ما كنتش معوله عليها، يعني كبيره، القرعة كبيره، شحال فيها؟ 120 لتر غرام. هذه ثاني لقيتها غير ب 14000، صدتها ب 14000، وفيها ريحه شابه، فيها ريحه الورد هايلة. هذه زعما ثاني شريتها على جال الخلطات، يعني النتيجة تاعها يعني مليحه، بصح وشنو ما جاتنيش كيما هذه، ما جاتنيش كيما هذه. هذه شابه بزاف. هذه شغل كي ديريها في وجهك. انايا شوفي هذا الوقت شوية تولي هذيك برودة تاع الصباح وقاعدين، مع انه ما نخرجش بزاف من الدار الصباح، بصح شغل نحس كي نحل تواقي ولا وتشي شغل ينشف même. شواربي هذه نستعملها بزاف، يديا شغل ينشفوا عندي، شغل la peau sèche انايا مليحة الارجل، مليحة يعني بزاف مليحة يعني. Surtout للوجه كي ديريها ما تحسيش زعما وجهك يحرق ولا، بالعكس تعطيك نتيجة فورية، surtout لا درتيها في الليل ورقدتي. اذا كان عندك كيما نقولوا حنا الوجه تاعك شغل نشف، ننصحك بالفازلين. انا الفازلين نستعملها بزاف، هذيك شغل مخليتها لوجهي، وهذه قلت ندير لكم بها واحد الخلطة. معليش نقول لكم، حبيت ندير لكم شغل stick طبيعي، اذا حبيتوا قولوا لي، ولا غير بديت نخاف نحط الوصفات ما همش يطلعوا. ما على باليش انا كاين وصفات يطلعوا، كاين وصفات ما يطلعوش، مانيش عارفه، كاين ما همش يشوفوهم. المهم اذا حبيتوا ندير لكم stick طبيعي اللي راح تنساو ريحه العرق لمدة تاع 24 ساعة ان شاء الله. هذا على جال هذه اللي شريت، هذه كي شفت فيها العطر تاع الورد وريحتها هايلة بزاف شابه. حاشاكم تنجموا ديروها لرجليكم، معليش كيما هذه خلوها للوجه، وهذه خلوها لليدين، خلوها للوجه رجلين حاشاكم. خدموا بها الخلطات، اللي تخدم الخلطات كيما انايا. المهم هذه هي الفازلين تانيك ننصحكم بها الا صتوها، يعني قليله ما كاش منها بزاف، صح معليش نوصيكم اذا صتوها شروها هايلة. واش كاين ثاني؟ كاين هذايا هذا الصابون شريتو تاع كيما كاين صابون سمي صابون زاير، كاين سمو صابون مسلمي، كاين تاع المغرب، هذا كل واحد كيفاش. هذا بالنيله الزرقاء، هذا ثاني شباب راني نغسل بها انا وبنتي. شباب هذا ثاني شريتو 12000، هذا شريتو 12000. وهذه دير 8000، دير 7000، كل واحد شحال يبيع فيها. قلت لكم هذا الصابون ثاني شباب بزاف مليح للوجه، بزاف يبيض الوجه بزاف مليح. شوفوا شنو هما الفوائد تاعو: تفتيح البشرة، توحيد لون البشرة، تزيد البشرة نضارة وإشراقة، تقضي على آثار أشعة الشمس، الكلف، النمش والرؤوس السوداء. Déjà هو صابون دزاير déjà مليح وزادوا له النيلة الزرقاء. كاين هذه وش حال شابة، وش نحكي لكم، بزاف شابة، ريحتها روعة. إذا صتوها هذه غير 10000، شريتها باش نخدم لكم بها ثانيك خلطة. واش نقول لكم، روعة روعة روعة، بزاف شابة، ريحتها روعة، ريحة النقا فيها، شغل ريحة دوف، ريحة ما كنتش عارفة بلي كاين مسك الطهارة ريحته شابة كيما هذه. والسومة تاعو بزاف رخيصة، شوفوا شحال ثقيلة الداخل، بزاف ثقيلة. شوفوا قطرة منها ديريها هي بالك ديريها كما نقول حنا مور وذنك تبقى تشد. انا درتها وشغل كي تعقبي عليك شي واحد يشمك، يشم فيها هذيك الريحة من بعيد يشمها، بزاف شابة، ننصحكم بها هذه ثانيك بقوة. واش كاين ثانيك؟ كاينه هذه ثانيك رحت شريتها هنايا، حبيت نجرب، عجبتني ريحتها كي سيتها ثمثم. هذيك ضرتها يديروها الرجال اللحية كي شغل كيحفوا، وهي هذه شغل corporel ديرها في ال corps على النقا تشد فيك. بصح وشنو خطا، هذه خطا، ما عجبتنيش صراحه، النتيجة تاعها ما عجبتنيش. صح كي تشميها في الاول تجيك ريحه القارص، غير شميتها هكا شغل ماء الزهر ولا مش عارفه عطر الورد ولا مش عارفه شغل ريحتها شبك شغل الصيفية. ومن بعد كي تسريحي شوية الدور ريحتها تولي لا تعرفوا ريحه تاع l'eau de Cologne، هذيك اللي يديروها الرجال في اللحية تاعهم كي ما يحفوا فيها واحد الريحة spéciale. كانوا يشروها بكري خضراء خادمينها، ما بيش كاش عفسه كانوا يخدموا بها هذيك الريحة الخضراء. انا كي شفتها قلت مليحة هذه شغل ال corps، ماهمش دايرين بلي للرجال. اذا عندكم كش معلومة ولا يعني قريت قلت بالك تاع الرجال، انا كي قريت ما صدتش بلي تاع الرجال، عادي شغل للجسم. قلت مليحة الانسان يديرها كي يدوش، بصح وريحتها بزاف شابه. ومن بعد الدور صراحة ما عجبتنيش. انا نقول لكم بنتي عجبتها، بصح انا ما عجبتنيش. يعني جربوها ماشي غالية، دير 20000، هذه دير 20000. نظن بلي كانوا هذو هما. وال dentifrice هذه ثاني dentifrice ماشي غالية وقالت دير 12000. هذه ثاني هايلة، نجربكم ننصحكم بها باش تشروها، ماشي غالية، فيها 100 غرام والنتيجة تاعها شابة. كانوا هذو هما المنتجات يعني اللي شاركتهم معاكم، اللي شريتهم لهذا الشهر. ان شاء الله يكون فاتكم الفيديو هذا، يكون نال اعجابكم، وان شاء الله اي استفسار ولا خلوا لي في التعليقات، اني رايحة نرد لكم. يعني راكم تشوفوا راني نرد على كامل التعليقات، ما كاش تعليق ما خليش ما نردش عليه، غير كاش تعليق ما شفتوش، هذا ما كان. المهم ان شاء الله يكون نال اعجابكم الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.